حبس هذاك الماء البارد. واش ما بقاتش فيك هاد السيدة مسكينه؟ بغيتي تهلك ليها الجناب ياك؟ خليني انا ندخل الاولى، نوجد ليها الطريق ونطلع السكر بشوية، عاد دخل انت وسير تا تبرد وانت جاييني كلك تلوجات. انت هو سبب داك المغص والمشاكل كاملة. وبركة المساخيط. اي اح اح، ومالكم جهلتوا؟ عطوني غير تميره وسيروا صليوا وخلوني نتنفس، راه غادي نطرطق لكم في هذا رمضان. انا الاولى، انا اللي كنعطي الطاقة دغيا ونحلي الفطور. اش من طاقة يا الكاريتا؟ راه غير كتدخلي كطيحي لهم السكر وكيجيهم العيا والنعاس. دوزي كلسي لهاد الجيه، انا اللي غادي نسخن لهم الكريشه وفيا قطاني وكل فوائد. دوزي شدي النوبة. واش من نيتكم كتشربوني مع 3 الصباح؟ انا راه غادي غير نعصر لكم الكلاوي ونطير النعاس. انا راه عارف راسي عزيز وتربيتوا عليا، ولكن حسن لكم شربوا كويس د الماء وخلوني انا تا المورا الفطور، وبلاتي حتى يبرد، راه المعدة مازال سخونة كتحلم. شوفوا هذا حاطني هنا باغي يتسحر بيا، قال لك كيجيه العطش وحمق هذا، راه هذا الشيء كله غادي تبولوا.